السلام عليكم جميعا، عاملين ايه؟ ان شاء الله يا رب تكونوا بخير. اخباركم ايه؟ طمنوني عليكم. هنقضي يومنا النهارده ان شاء الله مع بعض. عاملين ايه في الحر يا ولاد؟ وايه رايكم في تخفيف الاحمال؟ الكهرباء عندكم بتقطع من امتى لامتى؟ هي دي الاخبار اللي بقينا بنتكلم فيها كلنا دلوقتي. الكهرباء عندكم بتقطع امتى؟ طبعا الحمد لله اليومين دول زودوا ساعة كمان، فالوضع بقى جميل جدا جدا، واصلا الصيف رائع، وان شاء الله ربنا يبلغنا الشتاء على خير. فقلت ابتدي معاكم اليوم كالعادة بمنظر حلو كده يفتح النفس من ذكرياتي في الجو ايام ما كان عادل يعني. بس طبعا اليومين دول لا فيش شجر بيتهز، الجو حر جدا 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 رسميا. بقينا في فصل الصيف، فالحمد لله على كل حال. انا اليوم ده كنت خارجه، فطبعا قبل ما بننزل بنعمل استعدادات كلها. تاخدي ميتك معاكي، لو ينفع تاخدي مروحه وانتي نازله، تمام. نلبس هدوم خفيفه، خفيفه والوان تكون فاتحه، وصاحبتكم بتعشق الهباب والغوامق، فبلبس اسود في اسود. فالنهارده قررت انه لا، يلا كده نفتح الالوان علشان ما ننزلش اتحرق في الشمس كالعاده. وطبعا مش هننزل من غير صن بلوك، حتى لو نازله يعني الساعه 6 7 بالليل والشمس لسه فاضل لها حاجات هحط الصن بلوك، مفيش. المهم، وطبعا كالعاده بنبقى زهقانين من قعده البيت، واول ما بننزل وبنتعرض في المواصلات للحر والفرهده والنزول والطلوع، بنرجع بنقول الواحد ملوش غير بيته، ومن خرج من داره اتقل مقداره. سألتوني ده اللي هو واحدة اللي سألتني يعني، بس ايه، الواحد بيحب يعيش الدور. الفانز بتوعي سألوني على روتين العناية بتاعي في فصل الصيف. بصوا، انا لما بروح طبعا بنغسل وشنا، بناخد شاور، وبعدين عندي بقى البخاخه دي فيها ميه ورد من افريكانا. انا حطاها في الصيف، طول الصيف حطاها في التلاجة. في الشتاء لا، بطلعها من التلاجة حتى تلاقوها ايه عليها ميه كده. المهم، البخاخه دي مش فاكره سعرها عندي من زمان، بس بتبقى حلوه قوي قوي معايا في الصيف اول لما ارجع من بره. احيانا لو حطيت كريم مرطب او اي حاجه، اصلا من الحر والصهد اللي عندي في الشقه هو وشي بيسيح مع نفسه. فميه الورد اللي بتحطيها في التلاجة بتبقى حلوه قوي، وتونر كده يعني. اغسلي وشك ونشفيه، وبعدين رشي ميه ورد بجد وهي ساقعه كده، هترطب عليكي وهتهدي بشرتك شويه. وطبعا لما بروح بحط بقى اللي هو الكيوتيفيت ده بتاع الحساسيه بتاع الشمس، او لو البشره التهبت شويه من الشمس او كده. وفي اخر الفيديو هقول لكم بعمل ايه بالليل بقى، حاجات ملهاش علاقه بالشمس، وبرده روتين يكون على قد الايد شويه، علشان الحاجات بقت غاليه اوفر. ففي حاجات من الصيدليه بنقدر نجيبها بتبقى حلوه ومرطبه وجميله. مش معنى ان احنا في الصيف والجو حر انه هنقول بشرتنا مش هتبقى جافه زي الشتاء فمش هنهتم بيها. مهما كانت بشرتك مش جافه، برضو انت محتاجه ترطيب ومحتاجه عنايه. فانا بقيت بلجأ لحاجات بدايل ارخص شويه، وهشاركها معاكم ان شاء الله في اخر الفيديو. كنت خارجه رايحه فين؟ كنت رايحه عند الدكتور، وراجعه سامعه اخبار مش لطيفه ومعيطه ومكتئبه، فقررت ان اخرج اكافئ نفسي واجيب لنفسي كادو. فجبت لنفسي كفر للموبايل، عشان قال يعني ده اللي هيخليني ابطل عيط. المهم، ما تنسوش تدعوا لي في التعليقات ان ربنا يعدي ال10 ايام دول على خير، عشان هعيد الكشف كمان 10 ايام، وبناء عليه الدكتور هيحدد ايه اللي هيحصل، هيقطعوني ولا يعملوا فيا ايه. المهم الحمد لله على كل حال. جبت كفر الموبايل ده، مش هقول لكم انه شكله احلى حاجه، بس حرفيا كان كل الاشكال اللي موجوده عند الراجل شكلها مش الطف حاجه. المهم يعني دي كان احسن اختيار لقيته، فجبته لنفسي كنوع من انواع اللي هو ما تزعليش، انت هتخفي وهتبقي كويسه. المهم، لما رجعت البيت وانا داخله كده من باب البيت، حسيت انه ايه يا عيل، ايه المنظر ده، انا باب بيتي بعمل كده. المهم، الجو عندي تراب مش طبيعي، مش طبيعي، مش العادي يا جماعه، مش العادي والله. انا حرفيا التراب ده انت هتمسحي الصبح، على ما تخلصي مسح اوضه، على ما توصلي من اول الاوضه لاخر الاوضه تلاقي الاوضه اتملت تراب تاني. بمسح الاول بالفوطه بالناحيه مثلا اللي هي لونها رمادي دي. بمسح التراب قبل ما ارش الملمع بتاع الخشب. الملمع اللي انا بستخدمه اسمه فريده او فريده. آه، آم، في ناس بتشكر فيه، بس انا بالنسبه لي هو مش احسن حاجه. لماذا؟ علشان هو مش نافع معايا مع نوع الخشب بتاعي. الخشب بتاعي بتاع الشقه من جوه مط، اللي هو مط فيه يعني، لكن بتاع الابواب كلها سواء ابواب الاوض او باب الشقه بيلمع. الملمع ده لا نافع معايا مع الخشب المط، ولا نافع مع الخشب اللي بيلمع، مش نافع. هو اللي مع اللي بيلمع يعني الى حد ما لطيف شويه، لكن مع الخشب بتاعي لا، مش حلو خالص. طبعا بليدج احلى منه، معرفش بليدج ده مقاطعه ولا لا. انا اصلا كان عندي ازازه بليدج لسه ما اتفتحتش عندي، بقالها شويه حلوين، كنت جايباها ايام ما كنت ايه، بشتري منتجات واحوش منتجات بدل ما احوش فلوس، فلسه ما استخدمتهاش. المهم، مسحت الباب الاول من التراب، وبعدين قلبت الفوطه على الناحيه التانية، ورشيت بقى الملمع بتاع الخشب، وبدات امسح الباب بتاع الشقه. عندي فيه تفاصيل شويه،
بس الحمد لله بينضف بسهولة، لانه بيلمع، الخشب اللي بيلمع بينضف بسرعة واحسن من الخشب المطفي او المط. المهم دي كانت الحاجة اللي انا حابة اعملها في الشقة. عملت ايه تاني؟ مسحت البلكونة، وبصراحة الشقة كلها محتاجة تتلمع وتتكنس بس انا مش قادرة اعمل حاجة. وبعدين حسيت انه انا لو رجعت من عند الدكتور قررت استسلم للاكتئاب، فهقعد اعيط وخلاص. فقلت اقوم اشغل نفسي في اي حاجة. فبما ان احنا في اخر الشهر، فكنت محتاجه اروق الفريزر عشان اشوف عندي ايه، لاني مش هشتري حاجه غير على بدايه الشهر. وكمان اروق التلاجة واطلع الحاجات اللي فيها، اشوف انا هعمل ايه. كان عندي فرخيه كده فطلعتها، بس انا كنت حاطه مقاطع الفراخ دي في نفس الفيديو، بس لقيته طويل جدا جدا. فالفيديو الجاي هقول لكم انا عملت ايه بالفرخه دي. بصوا يعني قسمتها قسمتها كميه تقسيمات، فاوريها لكم ان شاء الله الفيديو الجاي. المهم كمان لقيت عندي بتنجانه نيتين فطلعتهم. ومن الحاجات اللي ما كنتش بعملها زمان ان انا ما كنتش بنقع البتنجان في ميه بملح، فلا ماما قالت لي انقع البتنجان في ميه بملح. وعايزه اقول لكم فرقت جدا جدا في الزيت، البتنجان ما بقاش بيشرب زيت. المهم نقعت البتنجانتين على جنب في ميه بملح وسبتهم، حطيت عليهم حتى طبق كده عشان ينزلوا لتحت. دي الطماطم اللي عندي كلها. عايزه اقول لكم بقالي كتير جدا عندي الطماطم دي. برضو غسلتها كده وحطيتها هنقعها شويه، يعني بعمل حاجات جنب بعض كده. البتنجان منقوع، الطماطم كمان نقعتها. وقلت اغسل المصفى بتاعه الاطباق دي واعمل لي كوبايه نعناع. بشرب النعناع بتاع رويال. عايزه اقول لكم الاحسن والاوفر والصحي اكتر وكل حاجه ان احنا نجيب النعناع اللي هو الطازه الفريش عادي خالص، وممكن احنا نجففه في البيت ونبتدي نعمله كمشروب. انا بشرب النعناع، انا مش غاويه تعذيب ولا جلد ذات، انا بشرب النعناع واليانسون والشاي الاخضر والحاجات دي في الصيف، وببقى بتعذب والله، بس يعني عشان مضطره. النعناع بيريح القولون والمراره والحاجات الحلوه كتير اللي جت دي. فالحمد لله بشرب نعناع من غير سكر. بغلي الميه بحطها عليه وبغطيه. اي حاجات اليانسون النعناع يفضل ان انت بعد ما تعمليها غطيها شويه 5 دقايق اقل حاجه، بحيث الحاجات الطياره اللي فيها تبقى اللي اسمها زيوت الطياره والكلام ده. المهم طبعا وانا واقفه في المطبخ مش ببطل اشغل المروحه، ده لو النور موجود، وبقيت اليوم النور قاطع. والنعناع بحطه في التلاجة هو اليانسون، لان الجو حر جدا. من ضمن الحاجات اللي لقيتها في التلاجة لقيت القتة دي، اسمها قتة او فقوس. قطعتها كده وقلت هاكلها كسناك، بس شلت القشر منها عشان تبقى سهله على معدتي. وبعد كده الطماطم هعمل فيها ايه؟ بعد ما شلت الجزء اللي فوق قطعتها واحطها في كيس وفي التلاجة، سوري في الفريزر. هي مش مستاهله ان هي تتعصر بقى وافرزها واسبكها ولا كده، ده هما تقريبا نص كيلو او اكتر، حاجه بسيطه تنفع معايا في اكله. هنا احنا بنحسن استغلال الحاجات اللي عندنا علشان ان احنا نحفظ النعمه فتحفظنا. بعمل ايه؟ انا بطلع الحاجات اللي عندي. انا مش هنزل السوق واشتري مشتريات الاسبوع، فعايزه امشي نفسي، فخلاص انا هطلع الحاجات الموجوده. شويه كيس فول، ده كركديه كنت عاملاه من حاجات رمضان. عايزه اقول لكم لسه خير رمضان، لسه بعمل في حاجات عندي من رمضان. فكنت عامله الكركديه، عملته على كذا كيس بحيث اسهل على نفسي ويطلع من الفريزر. هو هنا مركز جدا بس فيه السكر بتاعه، يعني انا الكميه دي بقى ممكن نحط عليها كوبايتين ميه ساقعه كده، ويبقى عندي الكركديه حلو قوي وينفع مشروب صيفي ساقع يرطب لطيف، بس ما تكتروش منه برضو. طلعت كيس فول كمان من الفول اللي احنا عاملينه، علشان انا ما كنتش انا اللي عاملاه، يعني كانت حماتي اللي عاملاه. وكنت مقسماه على اكياس صغيره. انا الاكياس الصغيره دي بتنفعني قوي لما ابقى لوحدي، او انا مثلا انا وجوزي بس اللي هناكل، فاحنا بناكل كميات قليله من الحاجات دي، فعشان كده الاكياس الصغيره دي بتنفع قوي. كنت جايبه كان الكيلو منها ب110، كنت جايبه نص كيلو بس، ولسه عندي بقاله كتير قوي. انا هنا عملت كل الحاجات جنب بعض، اللي هو نقعت البتنجان، حطيت الطماطم في الفريزر، طلعت الحاجات اللي المفروض انها محتاجه تفك، وبعد كده ببتدي اصفي وهقلي في زيت عادي خالص. انا بصراحه عارفه ان القلي في الفرن احسن وصحي اكتر، بس انا ما عنديش مراره ان اقعد اشغل الفرن والمطبخ يبقى حر بطريقه مش طبيعيه، واقعد كتير كمان علشان استنى البتنجان يطلع. بس بصراحه المره دي ما شربش زيت كتير خالص خالص، علشان كان منقوع في ميه بملح، ممكن نقول ساعة يمكن اقل. وكمان انا بطلعه على مصفى، مش بطلع على مناديل. فايده شوفوا الزيت ده، انا فعلا الطاسه دي ما كانتش مليانه زيت ولا حاجه، انا كنت حاطه شويه صغيرين قبل القلي. وكمان البتنجان ما شربهمش في سابقه، ما بتحصلش معايا كتير. انا كنت بملى الطاسه زيت وارجع البتنجان يشربه واحط زيت تاني، فكده تمام قوي. بطلعه على مصفى احسن من المناديل علشان ينزل كل الزيوت اللي فيه في الطبق اللي تحته. من ضمن الحاجات برضو اللي انا كنت بعمل لها جرد كده، انا كان جاي لي بيض. انا ما بشتريش بيض، يعني في الشتاء بنشتري
بيبقى مفيش. لكن في الصيف حماتي بتبعت لي، فده بيض بلدي عادي، البيض مش بيتغسل قبل ما يتحط في التلاجة علشان غلط. فاحنا لما نيجي بقى نستخدمه ليه هسلقه، بديله شطفة سريعة تحت الحنفية لو البيض محتاج يعني. لكن قبل ما هحطه بقى في التلاجة لا، مش بيتغسل ولا حاجة. انا عندي العلب او المنظمات دي اعتقد كانت من الوطنية، كانت حلوه جدا. انا كنت جايباها وقتها كانت رخيصه، بس هي عندي بقالها كذا سنه فمش فاكره سعرها بصراحه، بس كانت اقل من 20 جنيه. فبحط فيها منديل مطبخ من تحت، وبعدين بحط البيض وبحطه في التلاجة. برضو كان عندي القطعه دي من البطيخ، انا مش هشتري فاكهه فعايزه الحاجات اللي عندي تمشيني. التفريز والتخزين بيبقى حلو قوي، يعني عندي مثلا كيس فراوله في الفريزر ابتدي اطلعه في الايام اللي زي دي. انا هنا حطيت البطيخه قطعت منها جزء، والجزء الباقي غلفته بالاكياس. انا كنت مصوره لكم شكل الاكياس دي بس في المقطع بتاع الفراخ، فهتشوفوا بقى الفيديو الجاي ان شاء الله. بجد الاكياس دي طلعت تحفه في تغليف الاكل، وكمان بيعاد استخدامها تاني. يعني الكيس اللي انا مغطيه بيه البطيخ المتقطع ده هتشيليه عادي وتغسليه، بس طبعا لو حطينا غلفنا بيها فراخ او سمك او لحمه لا، مش بنستخدمها تاني، بتبقى مره واحده. في الاخر بعد لما خلصت قلت بقى اعمل لي كوبايه كركديه كده، وما تقلتوش قوي عشان ما يهبطنيش، وحطيت فيه تلج كمان، ما زودتش سكر، هو كفايه اللي هو فيه السكر اللي فيه وبس كده. الهدف من الفيديو ان احنا نحاول نحافظ على النعمه. دوري عندك على حاجات قبل ما تفكري انا هنزل اشتري ايه. دايما اتكلمت كتير في موضوع احنا لازم نعمل جرد للحاجات، وما ننزلش نجيب حاجات على حاجات، الجو حر والحاجه بتبوظ بسرعه جدا. في نهايه اليوم بعد ما بناخد تاني شاور اللي هناخده قبل النوم، انا كنت جايبه ال3 كريمات دول من الصيدليه. ال3 مع بعض كان سعرهم مش عارفه كام، بس التلاتة اقل من 100 جنيه. يعني الماربلين ده انا فاكره ان هو كان ب16 جنيه، كان رخيص جدا اللي انا ماسكاه في ايدي ده. طيب فايده والكريمين التانيين اللي هما البنفينول والكرباميد دول ترطيب. اما الماربلين ده انا بستخدمه على رجليا، على رجليا كلها، على الرجل كلها. حلو، بيعمل ايه زي تقشير بسيط. بحطه ربع ساعه، وبعد الربع ساعه باخد في ايدي شويه من البنفينول وشويه من الكرباميد على بعض، بلخبطهم كده وبرده بحطهم فوقيه كاني استخدمت لوشن. اقل لوشن للجسم دلوقتي تقدري تستخدمي الوصفه دي اللي هما ال3 مع بعض لايديكي كلها رجليكي كلها، لو عندك جلد وزه، لو عندك البشره محتاجه تقشير بسيط او حاجه. الكرباميد لوحده بيرطب الكعوب جدا. كرباميد رخيص، انا مش فاكره السعر، بس انا كنت جايبه الماربلين ب16، الكرباميد والبنفينول مع بعض اعتقد كانوا بحاجه و60، عشان انا جايبه البنفينول الحجم الكبير. الخلاصه ان ال3 مع بعض سعرهم اقل من 100 جنيه، ده وقت ما جبتهم. وبيقعدوا معاكي مثلا، هيقعدوا معاكي اكتر من شهر، فحلوه جدا. تاني الطريقة لو انت عايزة تعمليها لرجلك كلها، مش للوش، لرجلك كلها او لايدك كلها كترطيب، لو في جلد وزة، لو في منظر مثلا انت عايزة البشرة تبقى شكلها انعم، هنستخدم الماربلين ده لمدة هتحطيه على رجليكي مثلا لمدة ربع ساعة، وبعد ربع ساعة هتاخدي خلطة كده 2 بامب كده او ضغطة صغيرة من البنفينول والكرباميد وتحطيها على فوقيه. يعني مش بنشيل الماربلين ده ولا حاجة. اعمليها قبل ما تنامي كل يوم، وهتلاحظي اكيد بعد اسبوع فرق فظيع في ملمس البشرة وكل حاجة. البنفينول مرطب، الكرباميد مرطب، حلوين جدا جدا. وهشارككم الفيديوهات الجايه ان شاء الله برضو في بقيه الحاجات اللي انا بحاول الجا لحاجات رخيصه. انا كنت بجيب اللوشن بتاع الجسم اللي انا بستخدمه اللي هو فيه مش فاكره اسمه، كان فيه ساليسيليك اسيد او حاجه زي كده، كان بقى دلوقتي معدي ال200 او ال300 او حاجه، فدول بالنسبه لي هم البديل بتاعه. تمام، هشارككم بالحاجات بتاعه العنايه ان شاء الله في الفيديوهات الجايه، كل فيديو كده على حاجه يعني مقتطفات كده عشان الفيديو ميبقاش طويل. ولو محتاجين بقى اسئله عن اي حاجه بعينها اسالوني في التعليقات وانا هرد عليكم ان شاء الله. ده كان الفيديو بتاع النهارده، استنوني قريب ان شاء الله فيديو جديد، وادعوا لي بالشفاء. وشكرا جدا ليكم، سلام عليكم.